شوية، بضغط لمدة 5 ثواني 10 ثواني وبرخي، بعملها بعيدها 15 مرات. باجي لمنطقة أمام الأذن، بعمل الحركات هذه فقط طلوعا نزولا لمدة 10 حركات، بعدين خلف الأذن 10 حركات، بعدين الأذن نفسها من فوق لتحت من فوق لتحت 10 مرات، بعدين بحط إيدي على شحمة الأذن أحبس عملها 10 مرات. هاي بس تحطوا ايديكم على شحمة الأذن، الجهاز التنفسي عندكم بصير في عنده انفتاح، لأنه هاي بتأثر على الأعصاب وعلى الجهاز اللمفاوي بشكل كبير وعلى الأعصاب. وإحنا حكينا إحنا بنشتغل على المنطقة هذه، منطقة الرقبة، منطقة الوجه، منطقة الرقم من الأمام. بدكم تضيفوا غير الأعصاب اللي حكينا لكم إياها اللي هي حتتأثر، العصب الحائر والعصب ال12 والعصب التاسع، وكمان ضيفوا عليه العصب المسؤول عن الحجاب الحاجز وعضلة الحجاب الحاجز. هذا العصب كمان بمر من قاع الرقبة من C2 C3 C4، وبظلوا داخل من المنطقة الأمامية، واحد من قدام واحد من اليمين واحد من الشمال، وبغذي عضلة الحجاب الحاجز اللي هي مسؤولة بشكل رئيسي عن حركة التنفس بشكل صح أثناء النوم. ماشي، نكمل في الحركات. خلصنا من هيك، بنعمل هلا على عضلات الزور. هذه بدنا نركز عليها شوي، من اللين المناطق هذه بدنا نعمل حركات متتالية مدة 5 مرات 10 مرات، اللي عمل عملية تحريك وتنشيط للدورة الدموية اللي جاي. ما هي هاي الغدة الدرقية عندكم، وهاي الوريد الرئيسي، وهاي الشريان الرئيسي، يعني كلها مناطق حساسة، وهذه بتقرر يعني تليين المنطقة هذه بيساعد كتير في عملية العلاج. ماشي، خلصنا المساج، خلصنا النقاط هذه. في النقطة هاي تحت الأنف، هذه كمان ممكن تضغطوا عليها، ونفس الشيء بتعملها عملية تفتيح. في المنطقة هاي اللي هي في الإيد، هاي ممكن كمان ينضغط عليها سواء الشمال أو اليمين لمدة 30 ثانية. هاي حتعمل على تفتيح النفس وتنشيط التنفس. الشغلات الداخلية اللي لازم نسويها في هالمياه هذه نفسها، لا هنروح ولا نيجي. أول شيء عملية الغسل، غسل المنخار أو الأنف بده يكون بوضع المياه وتسكير جهة معينة واستنشاق المياه هذه وطرده من الجهة الثانية على عدة مرات. هي مسألة زي استنشاق أثناء الوضوء، بس ندخل ونطلع بشكل سريع من هالمحلول هذا اللي لا حيحرق ولا حيعمل شيء، بالعكس حيعطم وحيفتح الجيوب الأنفية. بعدها من نفس المحلول هذا باخذ كاس